فهم الكتاب والسنة فرض، ولا يفهم إلا باللغة العربية، وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. وهذه قاعدة مشهورة عند الأصوليين والفقهاء. وتنص على هذا المعنى قاعدة أخرى التي تقول أن الوسائل لها أحكام المقاصد، فحكم تفهم الكتاب والسنة فرض، فكذلك حكم اللغة العربية لأنها وسيلة إلى فهمهما. هذا هو السبب الأول الرئيسي الذي تفوقت به هذه اللغة الفصيحة على ما عداها من اللغات الكثيرة. والسبب الثاني أن هذه اللغة مع قطع النظر عن ارتباطها بفهم الدين، ومن أنها مصحوبة بالقرآن الكريم، فهي لغة قد وصلت في الفصاحة إلى نهايتها، وبلغت في البلاغة إلى غايتها. لغة أن تناطحها وأن تنازلها وتهاجمها. وفي تعب من يحسر الشمس نورها ويجهد أن يأتي لها بضريب. وما قدمنا من القرى من الإنجليزية والفرنسية والفارسية، هذا من الأسف الشديد قد رجحوا هذه اللغات غير هذه اللغة. صاف المبيع وقدره أم كنت ذا جهل بذي الأثمان. هناك بعض نصارى زماننا يجدون في ترويج العلوم الأدبية العربية، ويتكلمون بلسان عربي مبين، فتراهم قادرين على التقرير ماهرين في التسطير، ولكن يستعملون هذه الملكة خلاف الدين. ومسلم زماننا بل وبعض مدرسي مدارسنا الذين تولوا المناصب العلمية والتعليمية لا يقدرون أن يحسنوا التفوه بالعربي الصحيح. ومن أعجب العجب أن الصغار من متعلمي الأساكيل الإنجليزية يتكلمون ويعبرون عما في نفوسهم بالإنجليزية كأنهم من أهل اللسان. وأما نحن حتى وبعض مدرسي المدارسنا لا يكادون ولا. جزاك الله خيرا وبارك الله في الجهود. أيها الأخوة الكرام، لدينا الضيوف الأجلاء الدكتور خالد عبد الرزاق الأزهري، الأستاذ المساعد في قسم السيرة بجامعة إسلام آباد الإسلامية، فندعوه إلى المنصة الإذاعية لتقديم كلمته الرائعة، فليتفضل مجزيا مشكورة. وكلنا قلوب واعية وآذان صاغية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن اتبع هديه وسار على نهجه إلى يوم البعث والدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية نتوجه بالشكر والامتنان إلى إدارة هذه الجامعة المباركة، ونشكرهم على هذه الدعوة الكريمة في هذا اليوم الطيب المبارك. فشكرا للإخوة الأعزاء والضيوف الكرام جميعا، ولإدارة المدرسة والأساتذة الكرام والطلاب الأعزاء. والحديث عن اللغة العربية حديث شيق،
لأن اللغة العربية لغة شيقة، كلها جمال وكلها بيان وكلها تيسير وكلها رحمة. وإذا أردنا أن نتبين أو نلتمس فضل اللغة العربية على غيرها من اللغات، فعلينا أن نرجع إلى الأصل الثابت الذي لا يتغير، الذي يستمد كل صاحب منهم، كل صاحب فضل الفضل منه، وهو القرآن الكريم. فيكفي اللغة العربية شرفا وفضلا أن نزل كتاب الله الخالد بها، ويكفي اللغة العربية شرفا وفضلا وبهاء وجمالا أنها لغة رسول الله صلى الله عليه وسلم، حبيبنا ورسولنا رحمة الله للعالمين. هذا فضل اللغة العربية. وحينما يتحدث القرآن الكريم عن اللغة العربية يذكر في سياق اللغة العربية بعض الأوصاف المهمة التي ينبغي أن ننتبه إليها، ونشير هنا إلى بعض هذه الأوصاف التي ذكرت في سياق الحديث عن عربية القرآن وعربية لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم. انظر معي أخي الكريم وتفكر في قول الله عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم، حاميم، تنزيل من الرحمن الرحيم، كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. الذي نزل القرآن الكريم هو الله سبحانه وتعالى، وقد ذكر الله في سياق نزول القرآن الكريم باللغة العربية وصف الرحمن ووصف الرحيم، تنزيل من الرحمن الرحيم. ثم جاء بعد ذلك أن القرآن نزلت آياته مفصلة قرآنا عربيا، كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا. إذن اللغة العربية رحمة من الله عز وجل للعالمين، كما أرسل الله سبحانه وتعالى رسوله رحمة للعالمين، كما أرسل الله سبحانه وتعالى نبيه رحمة للعالمين، جعل دينه الإسلام رحمة لكل الناس. فكما وسعت رحمة رسول الله صلى الله عليه وسلم الخلائق كلها، وسعت اللغة العربية كل اللغات. فاللغة العربية أفضل اللغات التي يمكن أن يحكى بها ومن خلالها اللغات الأخرى. وانظر إلى القرآن الكريم حينما يحكي لنا قصص السابقين والذين كانت لغتهم مختلفة عن اللغة العربية. مثلا قصة موسى وهارون عليهما السلام مع فرعون، وكانت هذه باللغة المصرية القديمة. قصة إبراهيم عليه السلام مع قومه، وكانت باللغة السريانية أو العبرانية. قصة سيدنا يوسف والتي يقول الله فيها عز وجل: نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. وقد جاء البيان والحكاية على أفضل ما تكون الحكاية. إذن اللغة العربية تستطيع أن تحكي وتحاكي كل اللغات السابقة الموجودة والقديمة بطريقة بيانية رائعة وجميلة وحسنة، لأنها أحسن القصص. هذا أولا. ثم اللغة العربية تسع
جميع الأجناس، كما وسع الإسلام الأبيض والأسود والأحمر والأصفر وجميع أجناس البشر. لغة القرآن تسع جميع الناس، وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. إذن اللغة العربية لغة رحمة من الله، لأن القرآن نزل بها، والقرآن تنزيل من الرحمن الرحيم. لغة التيسير والرحمة. نجد في جوانب اللغة العربية الكثير من الرحمة. بعض الناس يقولون أصعب اللغات في العالم تعلما اللغة العربية. هذا خطأ واضح. كيف يقول هذا والله سبحانه وتعالى يقول تنزيل من الرحمن الرحيم؟ ويقول الله عز وجل ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كيف يقول أصعب اللغات اللغة العربية في التعلم، ومع ذلك القرآن ينفي هذا ويقول هي أسهل اللغات. أسهل اللغات لماذا؟ لأنك في اللغة العربية هناك علم اسمه علم الاشتقاق. علم الاشتقاق والمشتقات من اللفظ الواحد أو من الفعل الواحد. كم مشتق؟ كم شيء يشتق من كلمة واحدة؟ نجد يشتق اسم الفاعل، اسم المفعول، الصفة المشبهة، أفعل التفضيل، اسم الزمان، اسم المكان، اسم الآلة، اسم المرة، اسم الهيئة. كل ذلك من لفظ واحد. في اللغات الأخرى تحتاج أن تعبر عن اسم الفاعل بكلمة أخرى، وعن اسم المفعول بكلمة مختلفة، وعن اسم المكان بكلمة مختلفة، وعن اسم الزمان بكلمة مختلفة، وعن اسم المرة واسم الهيئة واسم الآلة بكلمات مختلفة. إذا تحتاج في لفظ واحد إلى أن يكون عندك 10 أو ما يقرب من 10 من الكلمات. هذه اللغة العربية تختصرها في كلمة واحدة لكن بصيغ مختلفة، لأن اللغة العربية لغة الرحمة، وهي لغة وسعت جميع الأجناس. اللغة العربية لغة باقية إلى يوم القيامة، وهي لغة رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي آتاه الله جوامع الكلم. جوامع الكلم نوع عظيم من التيسير على الأمة. حينما يقول النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. كلمات قليلة المعاني، والله سبحانه وتعالى أعطاه اختصار هذه الكلمات الكثيرة جدا في كلمات قليلة جدا. اللغة العربية هي لغة البيان، والله سبحانه وتعالى يقول بلسان عربي مبين. وما أحوجنا إلى البيان والتفصيل؟ لأنها تشكل الحكم، والحكم لا بد أن يكون بينا واضحا لا اختلاف فيه ولا تنازع فيه. النبي صلى الله عليه وسلم يقول الحلال بين والحرام بين. إذا نحتاج إلى البيان، واللغة العربية هي التي تقوم بالبيان. ونكتفي بهذا القدر، ففضائل اللغة العربية كثيرة ومتنوعة، لكن أحببنا فقط أن نعطي الهمة لكل من يريد أن يتعلم اللغة العربية أنها لغة رحمة، لغة ميسرة، لغة بيان، لغة جمال. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وجزاكم الله خيرا. جزا الله الشيخ الفاضل على ما قدم وأفاد وشجعنا في تعلم اللغة العربية، فبارك الله فيه. أيها الأخوة، كما تعلمون أنشودة عربية يقدمها الطالب عزير محمد، فليتفضل مجزيا مشكورا. الطالب عزير محمد ربما
وبركاته. سأقبل يا خالقي من جديد كما أنت مني إلهي تريد، وأرجو إذا أنت تقبلني جنان الخلود ومنك المزيد، جنان الخلود ومنك المزيد. عصيتك ربي فأمحلتني وتسترني رغم أني عنيد، لأنك رب الغفور الودود رحيم بكل الورى والعبيد، رحيم بكل الورى والعبيد. أتيتك يا خالقي باكيا ودمع الأسى كل حين يزيد، فقد قلت في الآية لا تقنطوا وإن تعف عني فذا يوم عيد. السلام. جزا الله الأخ الطالب على ما روح قلوبنا وقلوب السامعين بهذه الأنشودة الجميلة الرائعة. والكلمة الآن لطالب من طلاب هذه الجامعة كذلك، الطالب سراج الدين من الصف الثالث الثانوي، فليتفضل مجزيا مشكورا. الحمد لأهله والصلاة لأهلها، وبعد. قال الله عز وجل: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. أصحاب الفضيلة والسعادة، إخواني الطلاب، أيها الحفل الكريم، إنه لمن السعادة والفرح والسرور أن ألقى كلمة عن فضل اللغة العربية على سائر اللغات بين يدي الضيوف المبجلين والأساتذة الأجلة والطلاب الأعزة والآخرين من رجال العلم والدعوة والإرشاد. أيها الحفل الميمون، تمتاز اللغة العربية عن غيرها من اللغات بأنها لغة القرآن الكريم، وهذه ميزة اللغة العربية، أنها لغة للقرآن الكريم، كما قال تعالى: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: فإن اللسان العربي شعائر الإسلام وأهله، واللغات من أعظم شعائر الأمم التي بها يتميزون. أيها الإخوة الأفاضل، ومن أسباب فضل اللغة العربية أنها تعد من أقدم اللغات، وقد بقيت على مر العصور والأزمان على حالتها الأصلية. وتعتبر اللغة العربية من أكثر اللغات تحدثا من بين لغات العالم والأكثر انتشارا، بحيث يبلغ متحدثوها إلى 435 مليون نسمة.
وتنتشر اللغة العربية في الدول العربية وفي العديد من الدول المجاورة الإسلامية غير العربية، مثل تركيا والتشاد وإندونيسيا والسنغال وإرتريا والأحواز، وهي من إحدى اللغات الرسمية الستة في الولايات المتحدة. ومن فضلها أنها أفصح اللغات إطلاقا وإيفاء بالمقصود، لأن إظهار ما في الضمير فيها بطريق الكمال ليس في غيرها من اللغات، وذلك لوجود تنوع كبير في مفرداتها ومركباتها. وضع فيها لكل شيء اسم وكلمات كثيرة تصف كل حالة من أحوال الشيء، لا يعجز فيها المعبر عما في ضميره حتى يكون لشيء واحد سواء كان جمادا أو حيوانا مئات الكلمات والأسماء. فمثلا الخمر والأسد والسيف والصحراء لها أسماء عديدة تدل على كمال هذه اللغة الشريفة وعلى عظمتها وعلى جودة الخيال في هذه اللغة. أيها الحفل الكريم، فما أهمية اللغة العربية؟ هناك عدة أسباب لأهمية اللغة العربية، منها أولا إنها لغة القرآن، كما قال تعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. فاللغة العربية تضمنت أسرارا ورموزا ودقائق ليست في غيرها من اللغات. ثانيا اللغة العربية لغة خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، الذي هو أفصح من كل بشر، أفصح من كل إنسان. ثالثا فكل مسلم يصلي الصلاة ويقرأ القرآن فيها، ويلزم على نفسه معرفة هذه اللغة، فإذا هي لغة دينية عند المسلمين. ثالثا هذه اللغة يعني اللغة العربية لغة مصادر الدين من القرآن والسنة والفقه، فكل مسلم يحتاج لمعرفة الدين والشريعة إلى هذه اللغة، فهي لغة دينية ثقافية ومنبع التعليم الديني والثقافة الإسلامية، فالواجب على المسلم حبها إيمانا ودينا. واللغة العربية لها حظ وافر في مختلف العلوم الصناعية والاقتصادية والبشرية، وهذه اللغة تناسب لوضع الاصطلاحات العلوم الحديثة. واللغة العربية لها أثر بالغ في اللغات الباكستانية، لأن أكبر كلماتها مأخوذة من اللغة العربية. ومن المهم لنا أن نوسع الروابط السياسية والاقتصادية والاجتماعية مع البلاد الإسلامية، وخاصة مع الدول العربية، فلذا من الضروري أن نتعلم هذه اللغة حتى نتبادل الآراء فيما بيننا ونتفاهم. ولذا قضت حكومة باكستان بأن تكون هذه اللغة داخلة في منهج تعليمي في المدارس الحكومية، نظرا إلى حيثيتها العلمية والأدبية والسياسية والاجتماعية. أيها الأحبة، فخلاصة كلامي إن فضل اللغة العربية على سائر اللغات كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا أيها الحفل الكريم. ضيوفنا الكرام بين ظهرانين الآن، ولعل الوجوه ناظرة إلى كلماتهم الرائعة، خاصة وهم أهل اللسان، ولكن نريد أن تكون كلماتهم ختاما مسكا لهذه الحفلة المباركة. ونترككم الآن مع الطالب نظام الدين وكلمته، فليتفضل مجزيا مشكورا. الطالب نظام الدين.
الحمد لله الذي خصص بحسن البيان لسان العرب وأودعها أسرار البلاغة ولطائف الأدب ونفحات الأزهار على نسمات الأسحار في مدح النبي المختار. فيا رب صل وسلم على مجمع بحار الفصاحة وأساس البلاغة وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين. رضي الله تعالى عنا وعنهم أجمعين. أما بعد، أهلا وسهلا بكم أيها السادة الحضور. لقد أضاءت المصابيح بمجيئكم وغردت العصافير فرحة بمن جاء اليوم وحضر. لا يمكن للكلمات التعبير عن مقدار المحبة والسعادة التي تعم الأرجاء لوجود هذا الحشد العظيم. أهلا ومرحبا بكم في ندوة اليوم التي من خلالها أتصدى لواحدة من أبرز الموضوعات البالغة، ونتمنى أن تعم الفائدة والنفع. إخواني الأعزاء، اللغة العربية هي شعار الإيمان ولغة القرآن الكريم، فقد اختارها الله عز وجل من بين سائر اللغات لتكون لغة كتابه ووعاء شريعته. ومع دخول الأمم في الإسلام أفواجا ومع انتشار الفتوحات الإسلامية زادت الرغبة في فهم القرآن الكريم وتعاليم الإسلام الحنيف، مما كان له دور بارز في إقبال الناس على تعلم اللغة العربية حتى يقوموا بالشعائر والعبادات على الوجه الصحيح الذي تقتضيه الشريعة. يدفعهم هذا السعي إلى إقامة دين الله ونوال مرضاته، وهو ما عبر عنه أبو منصور الثعالبي قائلا: من أحب الله تعالى أحب رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم، ومن أحب الرسول العربي أحب العربية التي بها نزل أفضل الكتب على أفضل العرب والعجم. ولقد اعتنى علماؤنا القدامى منذ اللحظات الأولى بضرورة تعليم اللغة العربية لغير الناطقين به ابن تيمية رحمه الله في كتابه اقتضاء الصراط المستقيم، حين قال: فإن نفس اللغة العربية من الدين، ومعرفتها فرض وواجب، فإن فهم الكتاب والسنة واجب، ولا يفهم إلا بفهم اللغة العربية، وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. أيها الإخوة الكرام، جهود السلف في هذا الميدان كثيرة ومتنوعة، فسأذكر لكم أيها المستمعون بعض أنواع جهودهم لتعليم اللغة العربية. أولا، جهود العلماء على المستوى النحوي، وقد انبرى علماؤنا الأمة في تعليم اللغة العربية وتيسيرها لغير الناطقين بها. ومن هذه الجهود العظيمة التي أخذوا بها على عاتقهم ما قام أبو الأسود الدؤلي من وضع للنحو العربي حتى يستقيم به لسان الأعاجم الراغبين في تعلم اللغة العربية وإتقانها. فعن علي بن محمد قال: سمعت أبي يذكر قال: كان بدء ما وضع أبو الأسود الدؤلي النحو أنه مر به سعد، وكان رجلا فارسيا قدم البصرة مع أهله وهو يقود فرسه، فقال: ما لك يا سعد، ألا تركب؟ فقال: فرسي ضالع. قال: بالضاد، ويعني بها الضالع بالضاء. فضحك من حضره. قال أبو الأسود: هؤلاء الموالي قد رغبوا في الإسلام ودخلوا فيه وصاروا لنا إخوة، فلو علمناهم الكلام.
فوضع باب الفاعل والمفعول. ثانيا، جهود العلماء على المستوى الصوتي. كما اهتم علماؤنا بتعليم النحو وتيسيره، فلم يغفلوا أيضا من الجانب الصوتي، حيث اهتموا بمخارج الحروف بعدما انتشرت العجمة على الألسن بسبب اختلاط العرب بغيرهم من أبناء الأمم الأخرى. قال الزبيدي: ولم تزل العرب في جاهليتها وصدر من إسلامها تبدع في نطقها بالسجية وتتكلم مع السليقة، حتى فتحت المدائن ومصرت الأمصار ودونت الدواوين، فاختلط العربي بالنبطي والتقى الحجازي بالفارسي، فوقع الخلل في الكلام وبدأ اللحن في ألسنة العوام. ثالثا، جهود العلماء على مستوى الرسم الإملائي. ومن الوسائل العملية التي استخدمها علماء الإسلام لتعليم اللغة العربية لغير أبنائها النقط والتشكيل. ويبدو أن الرائد في هذا الأمر أبو الأسود الدؤلي الذي قام بهذه المهمة، بعدما قال زياد له: إن هذه الحمراء يقصد العجم قد كثرت، فلو وضعت شيئا يصلح به الناس كلامهم ويعربون به كتاب الله تعالى، فما كان من أبي الأسود إلا الإذعان بعدما سمع من يقرأ أن الله بريء من المشركين ورسوله بالجر بدلا من رفع رسوله، واختار كاتبا ماهرا فابتدأ بالمصحف حتى أتى على آخره. إخواني الأفاضل، هذا جهود سلفنا الصالح في خدمة اللغة العربية، فعلينا أن نتعلم اللغة العربية ونتقنها موافقا لجهودهم. وأخيرا، نسأل الله أن يفقهنا في اللغة العربية ويفهمنا أسرارها ودقائقها. هذا، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم أيها الأخوة الكرام. نأتي وإياكم إلى مشاركة قبل الأخيرة، وهي عبارة عن أنشودة باللغة العربية يقدمها الطالب عبد الواحد، فليتفضل مجزيا مشكورا. لغتنا العربية للضاد سحر جمالها الرباني، قد جاءنا في النور والفرقان. لغة بها نزل القرآن مبلغا بفصاحة أزلية وبيان. لغة النبي الهاشمي محمد المصطفى من صفوة الأعيان. كل اللغات أمامها قد أحرمت واطهرت في بحرها النوران. فطباقها وجناسها لا ينتهي، ومجازها كالدر في الأكنان. لو غصت في سهل المجاز ووعره لوجدتها كقلائد المرجان. لغة علت فوق اللغات وتوجت بمقامها العالي الرفيع الشان. من قال إن حروفها قد أجدبت تهجره بل ولعنه كل أذان. لكنها تشكو تجاهل أهلها قد عيبوا في الجب كالعميان. بلسان حال تستجير بربها أنعاهم وجميعهم ينعان. يا رب هل آن الأوان لموتنا فيجيبها الرحمن لا لميان. هي أمة الخير في أرحامها حتما سيولد جيلها الوردان.
ليشيد المجد العلي لصرحها ركن الفصاحة شامخ البنيان. لغتي وكم باهيت من أمجادها عربية في ثوبها المزدان. عربية في ثوبها المزدان. جزاكم الله خيرا أيها الحفل الكريم. حان الوقت لأن نستمع إلى محاضرة الشيخ الدكتور الفاضل عمر الأزهري رئيس قسم الشريعة بجامعة إسلام آباد الإسلامية العالمية. فليتفضل مجزيا مشكورا الدكتور عمر الأزهري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله آله وصحبه ومن والاه، وبعد. أشكر هذا الحفل الكريم بمشايخه وعلمائه، وأشكر القائمين على هذا الحفل من الجامعة الأثرية، وأشكر لهم أيضا هذه الدعوة المباركة. وندخل في حديثنا مباشرة. حقيقة لا كلام عن أن العربية هي أم اللغات وأفضلها وأحسنها، ولكنني سأتكلم عن معنى في اللغة العربية هو من الدين. هذا الموضوع هو رمزية اللغة العربية. رمزية اللغة العربية. اللغة العربية رمز للإسلام تماما مثل أن يكون العلم المصري أو الباكستاني أو السعودي عبارة عن قطعة من القماش مرسوم عليها عدة كلمات أو حروف أو رسوم. هي في الحقيقة قطعة من القماش. تسمى الراية. يقف لها الطلاب كل صباح يوم يحيونها ويرفعونها عاليا، ولا يمكن أبدا لجندي من جنوده ومن جنود هذه الراية يقبل على نفسه أن تسقط الراية أرضا، ليس لأنها من القماش، ولكن لما فيها من معنى الرمز. تذكرون سيدنا جعفر ابن أبي طالب رضي الله عنه، وهو سيدنا جعفر الطيار. سمي طيارا لأنه في المعركة قطعت يداه. قطعت اليد الأولى التي كانت تمسك بالراية، الرمز، فأخذ الراية بيده اليسرى فقطعت، فأخذ الراية بعضديه فقتل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لقد أبدل الله جعفرا بيديه جناحين يطير بهما في الجنة. سبحان الله، لأنه احتضن تلك العصا وتلك القماش. لا، لأنه احتضن الراية، احتضن الرمز، احتضن الرمز. لو سقطت الراية فهذا معناه انهزام المسلمين في المعركة. اللغة العربية مثل هذه الراية، مثل هذه الراية. لو سقطت لسقط رمز الإسلام في قلوب الناس. وسبحان الله، من الغريب أن من يحفظ هذه الراية أولا هو الله. قال سبحانه: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فليس بحفظي ولا حفظك،
إنه حفظ الله. ومن الغريب أيضا أن يتناوب على حفظ هذه اللغة علماء ليسوا من بني جلدة العرب بل من جلدة الإسلام فقط، ليس بينهم وبين العرب من رحم إلا رحم الإسلام. أول إنسان يكتب كتابا في العربية يجمع قواعده الشاردة، وهو أول كتاب في العربية سمي الكتاب، هو سيبويه من هذه المناطق، والأخفش من هذه المناطق، والزجاج، كل هؤلاء من غير العرب. حتى الإمام في العربية الذي يدرس كتابه في الأزهر الشريف الإمام أحمد بن مالك بألفيته المشهورة، قال أحمد هو ابن مالك أحمد رب الله خير مالك مصليا على النبي المصطفى وآله الملتقين الشرف، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها النحوية، إلى آخر ما قال رضي الله عنه. هذا الرجل كان من الأندلس، ليس عربي. الذين يحفظون اللغة العربية هم غير عرب. كل علماء اللغة العربية على مدار التاريخ لو حسبناهم لوجدنا معظمهم أو أكثرهم من غير العرب. هذه آية كونية من آيات الله الذي قال في كتابه في سورة الروم: بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. اللغة العربية من هذه الألسنة وهذه الألوان هي الدرة، لكننا لا ندرك ذلك، ولذلك لا بد أن نسلط الضوء على هذه الرمزية. اللغة العربية رمز للإسلام. القرآن الكريم حفظ اللغة العربية بين طيات مصحفه وبين طيات سوره وبين طيات كلامه، كلام الله رب العالمين. المطلوب منا الآن أن نعتاد اللغة العربية، نعيش اللغة العربية. الإنسان أسير لما اعتاده، الإنسان أسير لما اعتاده وتعود عليه. لو لم نتعود نطق العربية لتفلتت منا. قديما كانوا يقولون لنا ونحن نحفظ القرآن الكريم: بني تعاهد القرآن الكريم، اعتد عليه. يعني هذا القرآن الكريم تعود قراءته، تعتاد على القراءة كي لا يتفلت منك، كما قال سيدنا رسول الله: تفلت البعير. اعتد على مداومة القراءة باللغة العربية والكتابة باللغة العربية كي لا تتفلت منك. ولذلك مما أذكره من الطرائف أن بعض المشايخ كتب مذكرة بسيطة، رسالة بسيطة في تحية المسجد الحرام. تعرفون أن أي مسجد في العالم تحيته هي صلاة ركعتين تحية للمسجد، أما المسجد الحرام فتحيته هي الطواف 7 أشواط حينما تدخل الكعبة المشرفة. وبالمناسبة عند رؤيتك للكعبة المشرفة أول مرة قال العلماء: الدعاء ها هنا مستجاب. هذا ليس له دخل الآن بما نتكلم فيه من اللغة العربية، لكن هذه حقيقة. الدعاء عند رؤية الكعبة، أول رؤية للكعبة. المهم حينما ترى الكعبة لا تصلي ركعتين، وإنما طف بالبيت الحرام 7 أشواط، هذه تحية الكعبة. هذا الرجل كتب رسالة بسيطة في هذا الموضوع، لكنه لم يرى الكعبة ولم يزر الكعبة قبل ذلك. حينما دخل هو وتلميذه كان يتبعه، دخل المسجد الحرام، فحينما دخل ورأى الكعبة المشرفة نوى أن يصلي لله ركعتين تحية للمسجد. فقال له تلميذه بعد أن صلى الركعتين: يا شيخي، إنك كتبت رسالة في التفرقة بين المسجد الحرام وبقية المساجد. إن المسجد الحرام تحيته الطواف، وإن المساجد الأخرى تحيتها الصلاة، فلماذا صليت وتركت الطواف؟ قال: يا أخي أعلم وأنا كتبت هذه الرسالة، لكن العادة غلبتني. أنا متعود دائما أن أدخل فأصلي ركعتين، أدخل فأصلي ركعتين، فدخلت فصليت ركعتين.
إذا القضية قضية عادة، أن تتعود وأن نعود الطلاب. في مصر عندنا طرفة بسيطة جدا، أنا أفتح مكتبا لتحفيظ القرآن الكريم في مصر، وعندنا عدد كبير من الطلاب من المسيحيين. تخيل، من العادة عندنا أن الطالب الصغير سنه 6 سنوات يذهب إلى مكتب تحفيظ القرآن، فوجدت بعض المسيحيين يدفعون بأطفالهم لحفظ القرآن الكريم وهم صغار. العادة جرت بأن يحفظوا القرآن الكريم ويخرج الطالب يتعلم اللغة العربية لأنها ستنفعه، فإذا بالمسيحيين يدفعون أيضا أطفالهم إلى تعلم القرآن الكريم في الكتاب. إذن هذه من العادة. الآن حينما نختار الإنجليزية في لغاتنا الرسمية نحن نكثرهم. الولايات المتحدة كلها 70 مليون، الآن يتحدث الإنجليزية على مدى العالم أكثر من 2 مليار. الفرنسيون لا يتجاوز تعدادهم 110 مليون في فرنسا، وهم نرجسيون مثل البريطانيين تماما. لكن الآن يتحدث الفرنسية ما يزيد عن 700 مليون شخص حول العالم. من الذي يكثر سواد هؤلاء؟ أنا وأنت. من الذي يزيد في انتشار اللغة؟ أنا وأنت. بعض الطلاب يأتون ونحن نفرح في الجامعة الإسلامية حينما نجد الطالب يتكلم اللغة العربية، والله أفرح وأرتاح. لكن حينما تجد سواد الطلاب يتكلم الإنجليزية بطلاقة ولا يتكلم اللغة العربية إلا مكسرة. وكما قال شيخنا الشيخ نور الدين حتى في مصر يقلبون الألف همزة والقاف همزة، وهؤلاء يقلبون القاف دال وهؤلاء يقلبون الدال واو. عادة، وهي من العادات الذميمة التي يجب أن تنتهي لنحفظ اللغة العربية. هلم إلى حفظ اللغة العربية من باب القراءة. أكثر قراءة القرآن تعتاد على اللغة العربية، أكثر الحديث باللغة العربية تعتاد على اللغة العربية، وحسبك أن تكثر سواد هؤلاء. تكثير السواد بالمحافظة على هذه اللغات. اللغة العربية من الدين. سمعت الولد يقول الآن قال ابن تيمية أن اللغة العربية من الدين، وهي كذلك في فتواه. طب تخيل، اللغة الدينية الرسمية للكتاب المقدس عند المسيحيين هي الإنجيل، لغة لاتينية، لغة ميتة، لغة ميتة. اللغة اللاتينية الإنجليزية القديمة لغة ميتة، ونحن لغتنا لغة القرآن الكريم لغة حية باقية على مدار الزمن ونحن لا نهتم بها. أفنهتم بالأموات ونترك الأحياء؟ أفنهتم باللغات الميتة كاللغة اللاتينية ونترك الحية وهي اللغة العربية؟ والله إن هذا من الأشياء التي يتعجب لها الإنسان أشد العجب. لا أريد أن أبث من همومي أكثر من ذلك، ولكنني فرحت بلقائكم، وفرحت بأن هذه المدرسة قوامها على اللغة العربية، فلذلك أردت أن أنبه نفسي وإياكم. أقول قولي وأستغفر الله لي ولكم. سلام الله عليكم. جزا الله الشيخ الفاضل على ما قدم وأفاد وأجاد. أيها الحفل الكريم، ضيوفنا الأعزاء، أستطيع أن أقرأ الفرح والسرور والغبطة والحبور المرسوم في وجوه المشاهدين بزيارة ضيوفنا الكرام، وهم أهل اللسان ومن دول العرب. ولكن نترك الفرصة لمدير الجامعة الأثرية لتقديم كلمة الشكر والتقدير رسميا أصالة عن نفسه ونيابة عن الجميع لضيوفنا الزائرين خاصة وجميع المشاركين والقائمين بهذه الندوة عامة، فليتفضل مجزيا مشكورا. وبعده ستكون توزيع الجوائز والهدايا إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، ضيوفنا الأعزاء، أيها الحفل الميمون، أبناء هذه الجامعة العريقة باسم الجامعة الأثرية
وجميع منسوبيها. أشكر ضيوفنا الكرام عامة، وأخص بالذكر الدكتور خالد عبد الرزاق الأزهري الأستاذ المساعد بجامعة إسلام آباد الإسلامية العالمية، والدكتور عمر الأزهري رئيس كلية الشريعة بجامعة إسلام آباد الإسلامية العالمية، والدكتور سهيل عبد الحي الأستاذ الزائر بجامعة إسلام آباد الإسلامية العالمية، والشيخ الحافظ نور أحمد الدين مدير معهد التعليم القرآن والسنة على زيارتهم لجامعتنا الأثرية ومشاركتهم بكلمات رائعة في حفل هذه الندوة المباركة بمناسبة اليوم العالمي للغة العربية. طبتم وطاب ممشاكم، وجعل الله الجنة مثواكم، وثبت على دروب الخير خطانا وخطاكم. كما لا أنسى أن أكرر الشكر للطاقم الإداري وهيئة التدريس وقسم النشاط بالجامعة الأثرية وجميع القائمين بهذه الندوة المباركة بإقامتها والتخطيط لها والمشاركة فيها، أساتذة ومشرفين وطلابا، فجزاكم الله خير ما يجزي به عباده الصالحين في الدارين. والشكر موصول لرئيس هذه الجامعة المباركة ومؤسسيها، والدي وسندي وشيخ السلفية في هذا العصر الشيخ أبو عمر عبد العزيز النورستاني حفظه الله ورعاه، على جهوده المتواصلة والمستمرة في سبيل نشر دعوة التوحيد والسلفية في ظلال هذه الجامعة الوارفة التي خرجت منذ نشأتها أكثر من 1050 طالبا و1000 طالبة من المثقفين العلماء والدعاة والخطباء ذكورا وإناثا، كما أنها تقوم بنشر الثقافة الإسلامية والعربية على مستوى البلاد، وتؤهل أبناءها بالعلوم الشرعية وفنون اللغة العربية. فاللهم احفظها بعينك التي لا تنام، واجعلها شامخة رائدة إلى يوم تبعث فيه الأنام، وبارك فيها وانفع بها المسلمين والإسلام. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. جزا الله المستمعين والضيوف الكرام والمشاركين جميعا على ما قدموا وأفادوا واستمعوا لهذه المحاضرات والكلمات القيمة. أيها الحفل الكريم، كما تعلمون أن جامعتنا الأثرية العريقة التي لا ولن تزال عنها الشمس ولن تغيب عنها، إنها تهتم باللغة العربية، فتوفر لطلابها وتعقد المسابقات في اللغة العربية وفي الإذاعة المدرسية الصباحية، وكذلك في حلقات الإلقاء الأسبوعية أو ربما الندوات الأسبوعية. ومنها هذه الندوة المباركة التي استمرت 3 أيام، وها نحن الآن في حفلها الختامي تزامنا مع اليوم العالمي للغة العربية. فقد تمت هذه المسابقات، ولدي الآن هذه النتيجة، وكذلك أعدت الجامعة الأثرية وإدارة الجامعة الأثرية وقسم النشاط بالجامعة بعض الجوائز التكريمية للمتفوقين والفائزين في هذه المسابقات كلها. فنبدأ بإعلان النتيجة. ولدي المسابقة الأولى التي كانت في الطابور المتميز، علما بأن كل هذه المسابقات كانت باللغة العربية، سواء كانت مسابقات إلقائية، مسابقات في الطابور، كذلك مسابقات في الإلقاء في المسجد معظمها، وكذلك المسابقات
في الندوات الأسبوعية أو الأنشطة الطلابية الأسبوعية. نبدأ بالمسابقة الأولى، المسابقة في الطابور. المتميز والفائز في هذه المسابقة هو الصف السادس، فليتفضل مندوبهم باستلام جائزتهم ووسام الشكر والتقدير. ونريد لتسليم هذه الجائزة أن يتفضل الشيخ الضيف الدكتور خالد عبد الرزاق الأزهري، وكذلك الدكتور عمر الأزهري، وكذلك الضيف الشيخ الحافظ نور أحمد الدين، فليتفضلوا مشكورين. الفائز الأول هو طبعا كما قلت الصف السادس، ويأتي مندوبهم عزير ليستلم جائزته نيابة عن صفه. وشكرا وجزاكم الله خيرا على هذا التميز. الفائز الثاني أو الفائز بالمركز الثاني هو الصف السابع، يعني الأول من المرحلة العالية، وصف السابع الفائز بالمركز الثاني، فليأتي مندوبهم لاستلام الجائزة. الجوائز معظمها عبارة عن بعض الكتب وكذلك الوسامات والدروع وبعض المبالغ النقدية، ولكن الجائزة تكون جائزة حتى لو كانت صغيرة وبسيطة. الجائزة تكون جائزة للتكريم وللتعبير عن المشاعر. الفائز الثالث والصف الخامس، ويأتي مندوبهم لاستلام جائزته. الصف الخامس الثاني من المرحلة الثانوية. طيب. نعم. وبعد ذلك المسابقة الثانية كانت معنا في حفظ القرآن الكريم. فطبعا القرآن الكريم هو مصدر اللغة العربية، ولذلك لهذه المسابقة كذلك علاقة باللغة العربية وبهذه الندوة. الفائز الأول عبيد الرحمن، فليتفضل مجزيا مشكورا. والطالب الثاني أو الفائز الثاني هو الطالب عباس الرحمن. نعم عباس. والفائز الثالث قد فاز بهذا المركز طالبان، يعني بالمركز الثالث الطالب عبد الله، وكذلك الطالب عبد العليم عبد الأمين. الكتابة غير واضحة، الذي يعرف نفسه فليتفضل. نشكر المشايخ الذين قاموا بتسليم الجوائز، شكرا لكم. نشكر المشايخ فلتستريحوا. أريد لتسليم الجوائز الباقية في المسابقات التي عندي، فأريد أن يتفضل الشيخ عبد الله فقير، وكذلك الشيخ شرف الدين، والشيخ القاري المقرئ محمد أمين من مدرسي الجامعة الأثرية لتسليم الجوائز في المسابقات الباقية. المسابقة النتيجة التي بين يدي الآن، المسابقة في المحاضرات في الحلقات الأسبوعية الأنشطة الطلابية. نعم. هذه الندوات موزعة لدينا باسم الحلقات، وهناك حلقة باسم
حلقة أبي بكر الصديق رضي الله عنه، والفائز في هذه الحلقة الطالب حسين من الصف الخامس. وبالمركز الثاني فاز الطالب عبد الحليم من الصف الأول، فليتفضلا مشكورين. الفائز من حلقة عمر بن الخطاب رضي الله عنه الطالب ذاكر من الصف الثالث. سريعا يا إخوة. الفائز من حلقة عثمان بن عفان في هذه المسابقة الطالب بالمركز الأول محمد ذهين من الصف الثالث، والمركز الثاني الطالب محمد بلال من الصف الخامس. الفائزون في حلقة علي بن أبي طالب في هذه المسابقة الفائز بالمركز الأول الطالب عباس عبد الله من الصف السادس، والطالب شمس الرحمن من الصف الرابع. المسابقة الأخرى كانت لدينا في إلقاء المحاضرات في المسجد، والفائزون في هذه المسابقة كالتالي: الصف الثامن الفائز بالمركز الأول بهذا الصف الطالب حزب الله، والفائز بالمركز الثاني الطالب عبد الله، فليتفضل. ومن الصف السابع الفائز بالمركز الأول الطالب خبيب النورستاني المركز الأول، والمركز الثاني كريم الله، فليتفضل. وفي نفس هذه المسابقة الفائزان من الصف السادس الأول الطالب منيب، والثاني نظام، فليتفضل. الصف الخامس الفائز بالمركز الأول الطالب بابر، والفائز بالمركز الثاني الطالب جواد، فليأتيا. الفائزان من الصف الرابع الطالب حامد وثناء الله. حامد هو المركز الأول، وثناء الله هو الفائز بالمركز الثاني. نشكر المشايخ على تحملهم معنا هذه المشقة بتوزيع الجوائز. لتوزيع بقية الجوائز في المسابقة الأخيرة أدعو فضيلة الشيخ مدير الجامعة عمر بن عبد العزيز النورستاني، وكذلك فضيلة الشيخ مختار الحق، والشيخ شكيل أرشد، وكذلك الشيخ صفي الله، فليتفضلوا. نعم، الصف الثالث في نفس المسابقة في مسابقات إلقاء المحاضرات في المسجد الطالب الأول هو أحمد سيف، والفائز بالمركز الثاني الطالب نصير. والفائزان بالمركز الأول والثاني من قسم التحفيظ والتجويد الطالب إسحاق ومحمد ياسين. والله محمد ياسر، محمد ياسر أو ياسين. الذين شاركوا معنا في هذه المسابقات وقد كانوا في لجنة التحكيم وتحملوا معنا هذه المشاق والمصاعب في شدة البرودة، ربما في الصباح وكذلك في الوقت المتأخر من الليل. طبعا طيب آسف،
الصف الثاني في تلك المسابقة عبد الوهاب ومنصف هما الفائزان في المسابقة التي عقدت في المسجد. نعم، كنت بصدد أن أقول أن نشكر المشايخ والمدرسين الذين شاركوا معنا وساهموا في تحكيم المسابقات كلها، فهم طبعا يستأهلون ويستحقون أكثر من ذلك من التكريم، ولكن مع ذلك نعبر أو الجامعة والإدارة تعبر عن تكريمها لهؤلاء المدرسين بتسليمهم إياهم بعض الهدايا والدروع والأوسمة. ففي مسابقة من هذه المسابقات شارك معنا في لجنة التحكيم الشيخ شرف الدين النورستاني وصفي الله النورستاني، وكذلك الشيخ القارئ المقرئ القارئ محمد أمين والقارئ حبيب الرحمن. هؤلاء من المشايخ شاركوا معنا في لجنة التحكيم في مسابقات الطابور. نريدهم يستلموا هداياهم وأوسمتهم بيد الشيخ مدير الجامعة عمر بن عبد العزيز النورستاني. وكذلك في تحكيم المسابقات في الأنشطة الطلابية الأسبوعية الشيخ عمير قد شارك، وكذلك نعم هو الوحيد الذي شارك في تحكيم هذه المسابقة، فنريده ونشكره فليستلم جائزته أو هديته من مدير الجامعة. شكرا لكم جميعا نيابة عن الجامعة الأثرية وقسم النشاط. أيها الأخوة الكرام، كذلك مشايخنا وضيوفنا الأعزاء جاءوا لكم ببعض الهدايا، وهي عبارة عن الكتب النافعة وكذلك بعض الحقائب يريدون أن يقدموها لمدرسي الجامعة الأثرية، فنريدهما الشيخين الفاضلين الدكتور خالد الأزهري وكذلك عمر الأزهري ليسلم وليدفع هذه الهدايا بأيديهم إلى المدرسين. نعم، هدايا الكتب توزع على المشايخ، كل من الشيخ شرف الدين نواب طيب، هذه الأوسمة وهذه الكتب نقدمها كتعبير عن مشاعرنا لهؤلاء الضيوف. وكذلك الشيخ نور أحمد الدين، كنت أريد توزيع الكتب التي جاء بها المشايخ على المدرسين، ولكن لا بأس، تلخبط الأمر. استلامهم لهدية الكتب، هدايا الكتب توزع على الشيخ شرف الدين، وليتفضل الشيخ شرف الدين النورستاني حفظه الله، وكذلك الشيخ إقبال شاه حفظه الله من أقدم المدرسين بالجامعة الأثرية، وكذلك الشيخ عبد الله فقير شيخ الحديث بجامعتنا الأثرية، والشيخ مسعود الرحمن القارئ المقرئ بجامعتنا الأثرية، وكذلك جاءوا ببعض الحقائب كهدية لمدرسينا، فتوزع على الأستاذ الشيخ محمد أمين القارئ المقرئ محمد أمين، فليتفضل. يأتي أحد من طلابه يستلم الهدية نيابة عنه، أحد من طلابه، يلا نظام تفضل.
وكذلك الشيخ مختار الحق فليستلم هديته. والشيخ عمير استلم واحدة فقط. الأستاذ القاري نثار أحمد. وكذلك الشيخ شكيل أرشد. الشيخ شكيل أرشد. وكذلك رشحت أنا بنفسي لهذه الحقيبة فأتشرف. طبعا لم أرشح نفسي بنفسي ولكن رشحوني فشكرا وسأستلم. بعد ذلك المشاركون معنا في المسابقات الذين شاركوا نشكرهم كذلك، ونريد أن نقدم لهم بعض الجوائز. فكل الطلاب أو نائبوهم مندوبوهم يأتون بالدور لاستلام جوائزهم. ولتسليم الجوائز أريد الشيخ عبد الله فقير ومدير الجامعة عمر بن عبد العزيز والشيخ إقبال شاه وكذلك الشيخ عبد الله مشهود والشيخ حزب الله الضيف معنا فليتفضلوا لتوزيع الجوائز. كل المشاركون يأتون بالدور: الصف الثامن وكذلك الصف الرابع والصف الثالث والصف الثاني والصف الأول وشعبة التحفيظ. يأتي من كل صف مندوبهم فقط. الصف الثامن، الصف الرابع تفضل، الصف الرابع يلا، الصف الثالث بعده، الصف الثاني، الصف الأول، وقسم التحفيظ. قسم التحفيظ المشاركون في مسابقة حفظ القرآن الكريم كذلك لابد أن يكرموا، وحافظ القرآن لابد أن يكرم. شاركوا معنا في المسابقة فنشكرهم على مشاركتهم. عبد العزيز وكذلك عابد الله. الذين شاركوا وساهموا في الأنشطة الطلابية وإقامة الدورات والبرامج نريد أن نكرمهم كذلك، وهما الطالبان خبيب وكذلك الطالب عمر، فليتفضلا لاستلام جائزتهما. شكرا وجزاكم الله خيرا. شكرا أيها الضيوف الكرام، شكرا طلابنا وتلاميذنا ومدرسي جامعتنا الأثرية.
نسأل الله أن يوفقنا اللقاء في المرة القادمة وأن يجمعنا وإياكم في جنته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.